كان يا ما كان في قرية صغيرة، كان هناك ملك لديه عادة التفاعل بسرعة مع الأشياء، وترك عواطفه تسيطر وتتحكم فيه. كان من السهل عليه أن ينزعج من الأمور الصغيرة حتى إلى درجة الحكم على الناس بالإعدام بسبب أخطاء بسيطة. في أحد الأيام زار عجوز حكيم معروف مملكة الملك لبضعة أيام، وكان العجوز الحكيم معروفاً في جميع أنحاء البلاد بحكمته وتعاليمه وأخلاقه. عند سماع الملك وصول الحكيم دعاه بفارغ الصبر لتناول العشاء في قصره، وقبل الحكيم الدعوة بلطف. في المساء بينما جلسوا لتناول الطعام ومناقشة الأمور، سقطت ذبابة عن طريق الخطأ في طبق الملك، فغضب الملك عندما رأى ذبابة في حسائه، وصرخ بصوت عال في وجه خادمه: ألا ترى أن هناك ذبابة في حسائي؟ كيف يمكنك فعل ذلك؟ الخادم بدأ يرتعد ويرتجف من الخوف وقال: يا مولاي، إن الذبابة لم تكن موجودة عندما قدمت الحساء، ولكن من شدة غضب الملك لم يستوعب هذا الأمر، ولم يبدي أي علامة على تجاوز غضبه، وقام برمي الحساء على الأرض. العجوز الحكيم يراقب الموقف، ثم تدخل بهدوء مخاطبا الملك: جلالتك، لم يكن خطأ الخادم، الذبابة سقطت لاحقا بعد أن قدم الخادم الحساء. يجب أن لا تدع مثل هذه الأمور التافهة تفسد مزاجك وتشعرك بالإهانة الشديدة. رد الملك بإحباط وقال: لكن يا شيخ، لا أستطيع تحمل مثل هذه الأشياء، حتى ذبابة صغيرة يمكن أن تغير مزاجي وتفسده. ابتسم العجوز بلطف وأجاب: ليست الذبابة هي التي أفسدت مزاجك، ولكن رد فعلك عليها هي التي تفسد مزاجك. لديك القدرة على التحكم في عواطفك يا مولاي، لا تدع عواطفك تتحكم فيك، بدلاً من ذلك يجب عليك السيطرة على عواطفك. تكلم الملك معبراً عن رأيه وصراعه وقال: ولكني لا أستطيع السيطرة على غضبي. إذا حاولت قمع غضبي فإنني أشعر بالإحباط أكثر. ثم أوضح العجوز وقال: حسب فهمي يا جلالتك أن السبب هو أنك لم تحاول أبداً التحكم في عواطفك. لا ينبغي لأحد أبداً اتخاذ قرارات متسرعة في لحظات الغضب أو الفرح الشديد. خذ بعض الوقت للتفكير قبل الرد. حافظ على سيطرتك على عواطفك، فبدلاً من السماح لها بإملاء أفعالك وتصرفاتك. سيدي الملك، إن عدم التحكم في العواطف والتصرفات هو كالرياح الجارية التي تهب على السفينة دون قيادة، قد تجرها بعيداً عن ميناء السلام والاستقرار. لذا أوصيك بترويض جموح عواطفك وتهدئة عواصفها قبل أن تدمر أركان مملكتك. تعلم فن التأني والتفكير الواعي قبل اتخاذ أي قرار، واستمع إلى أصوات الحكمة والتحليل قبل الاستماع إلى صراخ العواطف. فالقرارات الصائبة تولد من العقل والتفكير الهادئ، وليس من عاصفة العواطف التي قد تعصف بك إلى شواطئ الندم والخسارة. عليك أيضاً أن تكون قدوة لشعبك بتحكمك في عواطفك وتصرفاتك، فالقادة العظماء هم الذين يستطيعون السيطرة على أنفسهم قبل أن يسيطروا على الآخرين.
وتذكر دائما أن القوة الحقيقية تكمن في التحكم في الذات. لذا استمع لنصيحتي يا سيدي، ولتكن حكمتك هي دليلك في كل خطوة تخطوها، فالسلام والازدهار يبدأان من داخلك قبل أن ينعكسا على المحيط من حولك. شعر الملك بنوع من الإحراج، وفي نفس الوقت شعر بنوع من اليقظة من كلمات العجوز. أخذ الملك كلمات العجوز إلى قلبه، وبدأ في ممارسة الصبر والتحكم في مشاعره وعواطفه. بعد أيام قليلة أدرك أنه من خلال السماح لنفسه بذلك هدأ، وأصبح بإمكانه التفكير بشكل أكثر وضوحاً في المواقف واتخاذ قرارات أفضل. بدأ الملك في البقاء أكثر هدوءاً وسلاماً. وجد نفسه أنه يستطيع فهم المواقف بشكل أفضل، ويحكم مملكته بشكل أكثر فعالية. وجد الملك نفسه يعيش حياة أكثر سعادة وأكثر سلاماً. قرر الملك أن يشكر العجوز الحكيم على نصيحته القيمة. ذهب إليه وقال: أيها الحكيم، لقد غيرتني تعاليمك. الآن لدي سيطرة أفضل على مشاعري، وأنا أتخذ قرارات أكثر حكمة الآن. أنا ممتن لك حقا لنصيحتك. ابتسم العجوز بلطف وقال: أيها الملك، أنت لست وحدك في مواجهة هذه التحديات. يواجه العديد من الأشخاص صعوبة في التحكم في دوافعهم، ويميلون إلى ترك عواطفهم تقود سلوكهم. ويجب عليك مشاركة هذه الرسالة مع الآخرين، وتشجيعهم أيضاً على ممارسة السلام والصبر ليعيشوا حياة أفضل. ومن المهم أن نفهم أن المشاعر مثل الغضب والسعادة والحزن تأتي وتذهب، فهي مجرد جزء من الحياة. ولا ينبغي لنا أن ننجرف بعيداً عن هذه المشاعر، وبدلاً من ذلك يجب أن نتذكر أن نبقى هادئين وصبورين حتى نتمكن من توجيه حياتنا، ولا تكون مندفعة بهذه المشاعر العابرة. كما ترى في الحياة وفي حياتك، نحن نعيش في عالم مزدحم ومجهد ومرهق، حيث يمكن لعواطفنا في كثير من الأحيان أن تتغلب على أفضل ما فينا، ولكن يمكننا أن نتعلم كيفية السيطرة على عواطفنا واستخدامها لصالحنا. سنجد ذلك في عالم مليء بالضغوط والمواقف العصيبة. قد يكون من السهل التورط في كل العلاجات، ولكن من خلال مراعاة مشاعرك وتعلم التحكم فيها، تأكد من أنه يمكنك التحكم في عواطفك وإحداث تغيير إيجابي في حياتك. العواطف طبيعية ولا مفر منها، ولكنها يمكن أن تكون ضارة أيضاً إذا تفاعلنا معها دون تفكير، وإذا تصرفنا بشكل متسرع بناء على عواطفنا، فقد ينتهي بنا الأمر إلى الندم على أفعالنا لاحقاً. لذلك، لكي نتحكم في عواطفنا، فإن أول شيء يتعين علينا القيام به هو تحديد المحفزات العاطفية لدينا. المحفزات العاطفية هي الأشياء التي تجعلنا نشعر بالغضب أو الانزعاج. يمكن أن تختلف هذه المحفزات بشكل كبير من شخص لآخر، ويمكن أن تشمل ذكريات الأحداث أو حتى كلمات أو أفعال محددة.
على سبيل المثال، قد يكون المحفز العاطفي لشخص ما الغضب، مثل عندما يتم انتقادهم في العمل أو عالق في حركة المرور فهم غاضبون. وقد يثار الحزن لدى شخص آخر عندما يرون شيئاً يذكرهم بصدمة أو خسارة سابقة. يمكننا الاستعداد للتعرف على المثير العاطفي الذي يثيرك. تحتاج إلى القيام ببعض الاستبطان عندما نشعر بأن عواطفنا تغمرنا. نحتاج إلى البقاء في الحاضر ومراقبتها. يمكننا استخدام تقنيات مدروسة مثل التنفس أو التأمل لتهدئة أنفسنا. نحتاج أيضاً إلى الاهتمام بأفكارنا ومشاعرنا وأحاسيسنا عندما نواجه مشاعرنا. بهذه الطريقة يمكننا أن نفهم كيف نتفاعل وكيف نغير استجابتنا، ويمكننا أيضاً إيجاد طرق أخرى للتعامل مع عواطفنا، مثل أخذ قسط من الراحة والتحدث مع صديق أو القيام بشيء ما. نحتاج أن نتذكر أن العواطف مؤقتة وسوف تمر من خلال كوننا مسالمين وصبورين. يمكننا التغلب على صعوبات الحياة دون أن تحكمنا عواطفنا، وهذا سيمكننا من الاستمتاع بحياة مريحة، حياة أكثر إشباعاً وسلاماً وخالية من الندم والندم.